اسمعوا هاي القصة يا أصدقائي. يحكى أن هنالك 3 أشخاص حكم عليهم بالإعدام شنقا. الأول كان عالم دين، والثاني محامي، والثالث فيزيائي. فلما جاءت لحظة الإعدام للشخص الأول وهو عالم الدين، اقترب إلى المقصلة لكي تقص رأسه، وسألوه: هل هنالك شيء تريد أن تقوله قبل أن تموت؟ بتحب تحكي شيء بهذه المناسبة، يعني قبل ما يعدموك؟ فقال عالم الدين: الله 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 هو من سينقذني. وعندما أنزلوا المشنقة نزلت المقصلة ولم تصل إلى رأسه، توقفت. فتعجب الناس وأطلقوا سراحه. نجا عالم الدين. ثم جاء الشخص الآخر وهو المحامي، قالوا له: بتحب تقول شيء في هذه المناسبة، يعني قبل ما يعدموك؟ فقال لهم: أنا لا أعرف الله كعالم الدين، ولكنني أعرف أكثر عن العدالة. العدالة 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 هي من ستنقذني. ونزلت المشنقة على رأس المحامي، وعندما وصلت لرأسه توقفت. فتعجب الناس وقالوا: أطلقوا سراح المحامي، فقد قالت العدالة كلمتها. وهكذا نجا. وأخيرا جاء دور الشخص الثالث وهو الفيزيائي. فسألوه: في عندك كلمة أخيرة بهاي المناسبة قبل ما يقطعوا رأسك؟ فقال الفيزيائي: أنا لا أعرف الله كعالم الدين، ولا أعرف العدالة كالمحامي، ولكنني أعرف أن هنالك عقدة في المشنقة تمنع المشنقة من النزول على رأسهم. فنظروا إلى المشنقة ووجدوا فعلا عقدة تمنع المشنقة من النزول، فأصلحوا العقدة وأنزلوا المشنقة على رأس الفيزيائي فقطع رأسه. تعلم أن تبقي فمك مغلقا أحيانا حتى وإن كنت تعلم الحقيقة. من الذكاء أن تتغابى في بعض الأحيان. لا تكن كالكتاب المفتوح أمام الجميع، لأن من سيقترب منك سيكون يريد أن يؤذيك بطريقة أو بأخرى، وقد تفتح له المجال بذلك. لا تكن فريسة لمن يريد أن يلتهمك. الصمت نعمة أحيانا. قطع رأس المسكين.